هادي دار جديدة والدراري صغار سهر الليالي الليالي خرج لبلادي طلع حي سهر الليالي سهر الليالي والوالد هو خرج داري. طالت الغيبة ما شفت عينك، كتجيني غريبة نشوف في غيرك، يا المصيبة كل فينك، جاتني صعيبة أنا باش نقيلك، واش قدرتي تنسى اللي بيني وبينك، أي حاجة درتها درتها ليلك، كأن السهرة أنا يا حبيبك، وأنا عليك نخاف وكاع ما نصيبك، قلبي بغى منك la réponse، وليت غير نسلك j'ai pas de chance، ما قدرتش نقولك adiós، وليت نعشق فيك à distance. وهيليلا طالت الغيبة عليا، وهيليلا ما سولتيش فيا، وهيليلا شكون اللي بعدك عليا، وهيليلا وهيليلا. فينك الحب ظنيتك راجع، زينك ملعب وانا مقانع، بلاصتك باقا كاع ما فات الفوت، غير شوفتك مورالي واللي طالع، ديالك خلى في قلبي طالع، كنحس بحال خيالي مني ضايع، والله ما ناسيك تنساك الموت، غير بتفكيري فيك مع مار سوايع، قلبي بغى منك la réponse، وليت غير نسلك j'ai pas de chance، ما قدرتش نقولك adiós، وليت نعشق فيك à distance. وهيليلا طالت الغيبة عليا، وهيليلا ما سولتيش فيا، وهيليلا شكون اللي بعدك عليا، وهيليلا وهيليلا. فكر l'histoire يدورني راسي، عشتك دمر ملك حواسي، نهار غبتي ظلمت عليا، وهي نحاول ننساك وما ننساش، ما قدرتش نديرك انا في باسي، ولا نشوف غيرك ون remplacer، واش بصح سخيتي بيا، هي قولك بشي لغة ما نفهمهاش، قلبي بغى منك la réponse، وليت غير نسلك j'ai pas de chance، ما قدرتش نقولك adiós، وليت نعشق فيك à distance. وهيليلا طالت الغيبة عليا، وهيليلا ما سولتيش فيا، وهيليلا شكون اللي بعدك عليا، وهيليلا وهيليلا. Yes, مركيها عندك تبلاقيها عند الدنيا والله ما نردك. ايوا السلام عليكم الحبيبات ديالي، وهاد الشدة العجيبة جات لكم مرة اخرى. نقول لكم اش كندير الوصفات وشنو كندير الوجه ديالي باش كيولي هكا كيشقشق، وشنو كندير كامل اللي بغيتو تصحاح وبغيتو كلشي غتلقاوه مع مولات الشدة العجيبة. هي هذه الشدة العجيبة، شوفوا كي دايرة غزاله هكا هكا كدير. المهم الحبيبات ديالي، الكبيرات ديالي، اش غنقول لكم كيفاش كندير نكتف. بعدا اول حاجة الشفران ديالي والحجبان ديالي، ما عليكم غير ديري زيت الخروع. زيت الخروع هكا كيدير، هكا كيدير اختي، هكا ديري زيت الخروع، ديريه فواحد شوية ديال المهم كما كندير شوية ديال شي طغيسه، شي حاجة بحال هكا، دير فيها شوية ديال الزويته ديال الخروع، وتهزي شي ماسكارا قديمة عندك صافي تحركت ما عندك ما ديري فيها، لوحيها اختي لوحيها، وهزي ديك الشيته ديالها ديال الماسكارا، تكون مهم ناشفة، ما تكونش فيها ديك الماسكارا اللي كانت فيها، خليها حتى تنشف. المهم ولوحيها الحبيبة ديالي وخشيها، مرمديها مزيان بداك زيت الخروع، ومشطي بها الحجيبات ديالك. شوفي اختي هانتي، شوفي الحجيبات كي غلاطين، شفتي هانتي ما كاين لا manicure لا بيديكير لا حجبان لا مكا. مهم ديريها الحبيبة ديالي الحجيبات ديالك، وديريها لشفيراتك. هانتي شوفي الشفار من عند الله تبارك الرحمن، قولي تبارك الله ما شاء الله، لا تقوصي ليا اختي. المهم وديريها على حجبانك وديريها على شفارك. ايوا كتولي هكا اختي، كديري هكا هكا. الا كان حجبانك ناشفين، حجبانك ما فيهمش الشعر، شفارك اختي منتوفين، ديري اختي تهلاي في راسك. اش غديري الا ما تهليتيش في راسك اختي؟ ايوا ديري هاد اختي الوصفة ورحميني عليها، عاودني ما ترحمينيش عليها مع مولات الشدة العجيبة، رحميني عليها وقولي لي خيتي كي خرجات لك، واش خرج لك هادشي اللي قلت لك زوين ولا ما لا. المهم الحبيبة ديالي دوزي بخير. ايوا ما تنسيش ديري واحد l'abonné معاك، واحد الاشتراك معاك للقناة، باش هكا ديما توصلك الفيديوهات ديال مولات الشدة. صافي الحبيبة ديالي، ايوا دوزي بخير. خليك معاك واحد ال commentaire، وخلي معاك واحد ال like للقناة و like للفيديو والاشتراك في القناة. ايوا دوزي بخير الحبيبة ديالي، دوزي بخير.